ضيفنا اليوم البروفيسور نادي الحكيم، رئيس قسم زراعة الأعضاء في مستشفى إمبريال كوليج، وهو واحد من نخبة الجراحين في زراعة الأعضاء في العالم. التطورات اللي حاصلة لحد هلأ تقنية الزرع سهلة. التطورات اللي حصلت هي بالأدوية اللي عم تنعطى للمرضى ضد الرفض، والأدوية صارت شغالة بطريقة مهمة جدا وطريقة ناجحة جدا، إنه رفض الأعضاء لما تنزرع كتير قليل. معناتها إذا انزرعت كلمة اليوم أو انزرع كبد اليوم، تقريبا توعد المريض إنه 95% تشانس إنه هالكلوة تضل شغالة بعد سنة. إذا بتعملي مقارنة بين هالفيجرز هدول واللي من 30 سنة تقريبا، وقتها من 30 سنة كان 60-65% نجاح، هلا 95%. هذه التطورات اللي حاصلة. التطورات الثانية اللي مهمة جدا هو التبرع من الحي. من 30 سنة كنا نتكل أكثر على المتبرعين الميتين. الميت العائلة بتقول تقدر تاخذ الأعضاء، بس نجاح الأعضاء من الميتين مش مثل نجاح الأعضاء من الحي. عدد الزرع اللي عم بيحصل من الأشخاص الحيين تقريبا 50 أو 60% من الزرع اللي عم ينحصل بأوروبا. معناتها كل أسبوع تقريبا بالإمبيريال كوليج بنعمل 2-3 زرع، اللي هي كمية كبيرة. بالعالم العربي وبالعالم أمريكا كمان نفس الشيء، عدد المتبرعين أحياء أكثر من متبرعين الميتين. أنا ما في شك، أنا بعتقد إنه كل شخص صحته منيحة بيقدر يتبرع كلوة من كلوية، لأنه عندنا كلوتين والفشل عادة بيحصل بالكلوتين. يعني ما بقول أنا بدي أتبرع كلوة والكلوة الثانية رح تفشل، لأنه لو الواحد بده يفشل الاثنين رح يفشلوا. هيدا أول شيء. ثاني شيء اللي أنا كنت عم بحبذه مش إنه يبيعوا شراء الكلاوي، لا، أنا عم بحبسه بسموها بالإنجليزي compensation، يعني عم تعطي هدية للمتبرع لتقول ثانك يو، لتشكريه على التبرع، لأنه الكلمة أنا بالنسبة إلي ما عندها سعر. It's priceless مثل ما بقول بالإنجليزي. يعني ليش؟ لأنه شو ما أعطيت المريض المتبرع، حتى لو أعطيت 20 مليون دولار ما بتكفي، لأنه الكلمة أكثر من هيك. معناتها إذا رحتي عطيتيه مثل ما في بلاد عم بيعطوا 5000 دولار 6000 دولار، بالسعودية مثلا هلا بيعطون ميدالية، الملك السعودي بيعطيهم ميدالية للمتبرع إنه هذه شكرا على تبرعك، هذه ثانك يو منا. الإيرانية عم بيعطوا فلوس بس كمية صغيرة، مش إنه عم بيعطون 100,000 دولار 200,000 دولار اللي عم نحكي. هلا انا بعدني راجع هلا من السودان هالويك اند الماضي، عملت ب3 ايام 6 زرع كلاوي، 6. كل يوم كنت اعمل 2، يعني قوم وحط قوم وحط، كل يوم 2، يعني عملت 12 عمليه ب3 ايام. كلهم كانوا متبرعين، اخوه او بي اخت كذا، اكيد ما كان في اي دفع بين الاشخاص، بس النتيجه كانت بالفعل مميزة، لأنه فرجينا أنه حتى ببلد مثل السودان اللي ما فيها التقنية الفظيعة، بس في تقنية كافية لنقدر نعمل زرع، وهيك صار. والنجاح كان 100%. وكل متبرع تبرع لأخ أو أخت أو بنت كذا، والنجاح كان 100%. نحن نعطيك كذا، ما في أسعار
بتاعت على البلاك ماركت وانا عم بعطيك 100 و200 و300، لا تاخذ مسلك $5000 مثلا، ما بعرف قد ايه بيعطوك. الحلو فيها انه الحكومة هي اللي عم تعمل الاسعار، ما في سمسار، ما في لعب. السمسار بغير البلاد مثل مصر، الفلبينز، الهند، باكستان، تشاينا، كله هدول في صماصير بيقبضوا المصاري وبيعطوه مشي للمتبرع. هيدي غلط، مشان هيك فكر فيها، هيك رح تنعمل، خلينا نعملها مظبوط.